ألا تريد أن تشطح على هذا الدور تاع النايل يا أيها الأبله؟ توقف توقف يا هذا، توقف، سوف تقعر لي وذني بقائطتك هذه. أنا لا يهمني أي أحد، وأقيط في البلاصة التي أحبها يا هذا. إن لا شك أن قائطتك مقعورة يا هذا. دعني أرى، شوف. إن قائطتك مقعورة. هذه زرنا يا حمار، ماهيش قايطة. قلت لك هذه قايطة. شو ما تبداش تكثر عليا في الهضرة، راني كنا ندخلك في وسطها. طز، سأضربك ضربا مبرحا يا أيها الولد العاقل. وشني راك تحوس العفرة؟ خرج لي هي الراس راسه. ما تخرجش عليا هذيك البلاصة، كان تخرج لي هي الراس الراس صح نضربك نطرطق لك سنيك. لا، إن أمي وصاتني، قالت لي ما تستقطعش البلايص البعاد. إذا أنت ذلال أيضا، إذا لا تلعب معي مرة أخرى وإلا سأطربق لك أيامك السوداء. ثكلتك أمك. لا علاقة لأمي بالموضوع. وأخويا، وأين أبوك يا أيها الأبله؟ وش دخلك في بوي؟ شوف، أنا دوك نضربك. هيا روح، هيا محلك راعي ضرب. أنا نمحلك راعك أنا يا كلبة. محلك راعي ولا ضرب نضربك. لن أفعل ذلك أبدا ما دامني حيا. افعل ذلك وإلا. وإلا ماذا يا ولد؟ سأعصرك عصرا وأنشفك نشفا، سأشربك الريق تاعي. يا لرائحة فمه المنتنة. ماذا فمي منتن؟ شم الشاشية تاع راسك يا واحد الكلب. شم الشاشية تاع راسك. لا حول ولا قوة إلا بالله. باين انت تعرف ربي فوق شعير يا واحد الكلبة. أنت ميت لا محالة. فلتبارزني يا أيها الأبله. أنت حمار وأبله وجحش وداب وبقل كيلو مادة حلوف جايح والكافي مجادي. نكمل ولا نحبس؟ يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي مسكين. قطعت له شاشيته مسكين. عرض لي القايطة تاعي. والله اليوم نخدم بك قايطة تاع الصح يا واحد الكلب. يا سيدي راه عندك واحد السيف مش عارف كيفاش مخدوم كاع. هذا راه مشتري بزوج ملايين من سوق طراباندو السي حما. والله يا سيدي راني خاسر عليه دراهم كحله. هيا عدى في العفره درك. Right. يا الاخر ولا شنو؟ دوك نقسمك على زوج. دوك والله ما قدرت يا. ريح في طبسيك وليدي، ريح، رانا قاع تعبنا وبركينا من الداصرة هذيك. غدا سأكسر لك أنفك. بالله عليك هالرايح كان ريت غزالي، انت الجوال اغنى في طريقك تلقاه، من وحش وشوف حوالي، بالله عليك عيد له. ما صبت نراه فاض وحش وتكدر حالي، معدوم بقيت ديما قلبي يتمناه، راه مشى وخلاني ملك عقلي وخلخلو. من اليوم اللي ريتو ما نسيتو وسكن دخالي، وتعاهدنا ما يخطيني ولا نخطيه، فراق ما كان في بالي علينا العديان تقولوا. حسدوني فيه يا سيادي لأني زوالي، جناحي مكسور وما عرفت حالي يا حسرة، غير بدموع نجالي نونس قلبي نقولو. بالله عليك الرايح كان ريت غزالي. يا كاع contre على بالعزوج، يا contre على مصطفى، يا كما كان. Oui هذه يا سكارة وين؟ في مصطفى. سنوسي ثاني. يا كبك سنوس. كبك. انت الجوال اغنى في طريقك تلقاه، من وحش وشوف حوالي، بالله عليك عيد له. قصتي غريبة يا الرايح شوف اش جرالي، ما قص قيس انا غزالي قاصيت معاه، لكن عنطر الهلالي يسكنوا ريحي في الشلوم. من قبل الصوم يا كهويتو يا دلالي، لون عيد انا صغري ما دعديت معاه، من غيره ما يحلالي يجيني يا ونرحلو. جوزت ايام في نزايه وقلبي سالي، حب. حبيبي فرحان وانا خاطري فرح معاه، ما دريت هكذا يجرالي يجفني ويهجر منزلو. خرجت نجول قلت نلتقى بشي والي، ولا طالب حكيم يبري للحب دواه، يا للأسف عمدالي قاضي الهوى لا حد قبلو، بالله عليك الراي كان ريتو غزالي. انت الجوال لا غنى في طريقك تلقاه، من وحش وشوف حوالي بالله عليك عيدلو. هاد القلب راهو صار مخطوف وفهم قوالي، ما دريتو حي ولا ميت ولا كراه، غزال غزال غزالي ما نسمح للي راحلو، بالله عليك الرايح كان ريتو غزالي. انت الجوال يا غلا في طريقك تلقاه، من وحش وشوف حوالي بالله عليك عيدلو. اضحك الرايح كي شاف كتر هوالي، انطق وقال انا تاني حبيبك نهواه، داك الرايح خيالي هو فكري ما نسولو. توفيق الله تم نظمي وقضيت شغالي، ما خم نسأل ودعا وطلب ربنا الإله، تكليف الله العالي يجود علينا بفضله، بالله عليك الرايح كان ريتو غزالي. انت الجوال لا غنى في طريقك تلقاه، من وحش وشوف حوالي بالله عليك عيدلو.